أنا أقرأ برواية إسحاق الوراق عن الإمام خلف العاشر من طريق السسنجلدي من كتاب تحبير التيسير والدرة المضية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجيء رجل من أقصى المدينة يسعي قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. وجيء رجل من أقصى المدينة يسعي وجيء رجل من أقصى المدينة يسعي قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقي لهما ثم تولي إلى الظل यहाँ पर याकूब जी, मौलाना याकूब, आज छोरी की तरफ से मौलाना याकूब शिकपोन فقال ربي तैयब لما أنزلت إلي من خير فقير. فلما جاء وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من
إن خير من استأجرت القوي الأمين إن للمتقين مفازا حدائق وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولكن عذابا جزاء رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يوم الملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك فمن شيء اتخذ إلى ربه مآبا يوم ينظر
صدق